ليلة النصف من شعبان، هذه رسالة إلى كل من أعرض عن طريق الله، هذه رسالة إلى كل من بعد عن هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذه رسالة إلى كل من غفل وكل من فرط وكل من ضيع، هذه رسالة وهذه كلمة إليك أنت يا من ضيعت ويا من فرطت ويا من بعدت عن طريق كتاب الله وعن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أقول لك إنها ليلة النصف من شعبان، إنها ليلة ليست ككل ليالي، إنها ليلة ترفع فيها أعمال العباد إلى الله تبارك وتعالى. انظر إلى فضل شهر شعبان لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم حينما سأله أسامة بن زيد وقال له: يا رسول الله، ما لي أراك تصوم من شعبان ما لا تصوم من غيره؟ فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذاك شهر يغفل عنه الناس ما بين رجب ورمضان، وهذا الشهر ترفع فيه أعمال العباد إلى الله تبارك وتعالى، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. إلى هذا الرجل المضيع، إلى هذا الرجل الذي فرط، إلى هذا الرجل الذي بعد عن طريق الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، في هذه الليلة سترفع أعمال العام بأسره إلى الله تبارك وتعالى. فمتى إذن ستعود إلى الله؟ فمتى إذن ستقبل على الله تبارك وتعالى؟ اترك الباب فربك رحيم، اترك الباب فربك غفور سبحانه جل وعلا. إذا طرقت الباب مرة، إذا طرقت الباب مرة ثانية فلا تغفل ولا تيأس. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. كان أحدهم يقول: إن أعمال العام بأسره ترفع إلى الله في هذه الليلة. فهل يا ترى ستفتح صفحة جديدة مع الله تبارك وتعالى، أم ستظل هكذا عاكف على الذنوب والمعاصي؟ تب إلى الله وارجع إلى الله قبل قدوم هذا الضيف الطيب المبارك، ألا وهو شهر رمضان. نعم، فلتستعد من الآن حتى لا يأتيك الفتور في رمضان.